السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيما راكم تشوفون اليوم ان شاء الله راني رايحة ندير لكم مسمنه لا كتب ربي. راني déjà عجنتها، السميد راه يبان فيه الخيط وما نعرضش. voilà، صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. انا نعجنها ندلكها مليح، نخليها تريح. شحال ما خليتوها تريح شحال ما العجين يطاوعكم في ملي تبقاو تجروا فيه. voilà، نكمل نخليها تريح ونعاود نرجع معاكم ان شاء الله. هاي la pâte تاعي نزلت. دروك انا درت الزيت في يدي، راح ندير هنايا هكا. voilà، نديرهم قريصات صغار، هاي خبيزات كما راكم تشوفوا هكا. نخليهم تاني يعاودوا تاني ينزلوا تاني على غرضهم، ونعاود نرجع معاكم من بعد ان شاء الله. voilà، راني ندير فيها. bon، هذا السميد تاع ماما ما عجبنيش بزاف، parce que انا موالفه نديرها بالسميد تاع مولا، فيه الخيط بزاف، يعني ما جاتنيش، يعني ماشي حاجة كبيرة كيما يقولوا، ما عجبنيش، ما ينجرش بزاف. voilà، نديرهم شوية تاع الدهان، كانت جداتي الله يرحمها ديرها بالدهان. voilà، فهمتني هكا ندير لها الدهان باش تجي مورقه. كي يكونوا عندكم هادو لي زيادة منها هكا قطعوهم بالخدمي باش تجيكم لها وحده شابه، الحبة تجيكم شابه. voilà، درتهم انا غير صغار، ما درتهمش كبار بزاف. دوك نعاود نزيد حبه تاني قدامكم. انا هنا راني ندير فيها غير تاع وحده ماشي تاع زوج، هذه يعيطوها مشاهده. كي تكون غير تاع وحده يعيطوها مشاهده، ولي تكون وحده في وسط وحده هذيك يعيطوها هذيك نقولوا لها حنايا مسمنه. نعاودو نجيها الزوجة. قلت لكم الدهان نديروه باش تجينا مورقه ان شاء الله. voilà، نديروها فوق النار. نخلوهم يطيبوا، نعاودو نولو مع بعض. راني درتها هكا تاع زوج، هذه يقولوا لها مسمنه. الاخرين درتهم مشاهدات كيما كانت دير جداتي الله يرحمها تاع la maman تاعي. voilà، نزيد هذه هكا تاني، toujours ندير لها الدهان باش تجي مورقه bien. نزيد تاني هذه هكا. انا درتها صغيرة ما درتهاش كبيرة. voilà، نديروها طيب. voilà، Voilà، هاي المسمنه تاعنا هنايا راهي واجده. هاي اللي درناها، هذه تاع اللي درتها تاع زوج تاليه، سمحها قدامكم. هاي لا، هاي لا، شوفوا من درت لها الدهان جات feuilletée. وهذه تاع وحده كما قلت لكم، كانت جداتي الله يرحمها تقولها المشاهده. هاي لا، هاي قدامكم تاني. هذه غير تاع وحده. Voilà، انا هنا راني كبيت قهوة نشربها. ان شاء الله تجربوا الوصفة هذه حاجة سهلة، انا غير بغيت يعني نشاركها معاكم. سمنه راهي حاجة يعني شوية سميد وشوية ملح بالماء، شاولا واحد يعجنها مليح، يعطيها الكف ويخليها تريح. شحال ما خليتوها تريح تعطيكم الطوع باش تاني la qualité تاع السميد تاني تلعب دور. ما تنساوش تابوناو في la chaîne تاعنا، ديروا لنا des pouces bleus bien sûr، des commentaires تاني يكونوا شابين ان شاء الله باش تشجعونا. ما تنساوش تاني تابوناو تاني في الانستغرام. Voilà، donc ما بقى لي نقول لكم غير تبقاو على خير، وصفه اخرى ان شاء الله، ودمتم بصحة جيدة، مع السلامة والى اللقاء.